هذا هو الكيكه اللي خدمتها، يعني فتحتها على ثلاث طبقات، حشيتها بال crème chantilly، يعني شربتها بال sirop، بعدها زدت لها ال crème chantilly، وبعدها زينتها بالشوكولا. يعني كل واحد بالتزيين تاعو. يعني هذه تجيك خفيفه، نقول لك باللي سيها اللي سيتيها تاكليها بصحة. بالله السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دروك غادي نحضر لكم كاطو. غادي نستحق في هذا الكاطو غادي نستحق 100 غرام تاع زيت، 200 غرام تاع حليب، نستحق حتى هو 100 غرام تاع سكر، زوج بيضات، زوج خمارات تاع الكاطو، نستحق zeste تاع الليم، ونستحق 200 غرام تاع فرينه. ندير السكر ونضربهم مليح. دوك نزيد الزيت، دوك نضيف لها الحليب. هكا ندير الشور تاع الليل، نزيد الفرينة، الخميره قعدتيها، ونزيد هادو زوج شاشيات تاع خميره، والخل غادي ندير جوج معالق تاع الخل، غادي نخليهم بجهة من بعد نزيد. صحيح. دوك نزيد هادو زوج مغارف تاع الخل زرتها، دوك ندفعها في ال four. هذه الكيكه خدمتها يعني عجينتها خدمتها عادي، خدمتها يعني بالحليب، يعني ما خدمتهاش بالعجينه الجنواز، يعني ويجي حتى هي تجي خفيفة. نقول لكم باللي سلام. الله يعيننا.